شلونك كيسر؟ اليوم عندنا تهريب سلاح من سيطرة الجيش العراقي. هلا سيدي، شلونك حالك؟ والله سيدي الحمد لله، بس اخاف يكمشونا ونتورط. لا يا معود، ما حد يكمشنا. قوم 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 يلا خلينا نقوم نمشي، خلينا نصعد للشاحنة. هاي الشاحنة. اوه سيدي، هاي الشاحنة كبيرة، كلش كبيرة. هاي كلها بيها اسلحة؟ اي طبعا، طبعا بيها اسلحة، بس شنو احنا نروح هناك؟ نروح هناك ما نقول محملين اسلحة، نقول محملين كلش محملين، يعني مثلا طماطة اي شيء. هاي يا سيدي، بس انا والله انا خايف من عديكم. يا معود، ما حد يكمشنا، بس لا تلح لا تلح، ما حد يكمشنا، بس خلينا نروح. يلا ها هي سيدي، ها هي، خلينا نروح. بس سيسر دير بالك تبين انت خايف، دير بالك لا تبين نفسك خايف. خلينا نمشي هسه، روح يا الله، خلينا نمشي. لا سيدي اني انا اخاف، لا سيدي. يلا هسه خلينا نمشي نتوكل على الله، خلينا نمشي. هذيك السيطرة، هذيك السيطرة. هسه يا رب ما يفتشوها، يا رب ما يفتشوها. تعال تعال تقدم، تعال تقدم، توقف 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 يمك، توقف لا تتقدم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا، شنو هاي الشاحنة؟ والله يا سيدي هاي شاحنة مال كلينس، محملين بيها كلينس، جاي نريد نعبرها من المدينة. شوفوا هاي شاحنة مال كلينس. شاحنة مال كلينس؟ لا حبيبي، افتر وارجع، افتر وارجع، افتر وارجع. ليش سيدي ليش؟ ليش؟ يا اخي افتر وارجع، هنا هاي منطقة حظر تجوال محظورة، ما يصير ندخلك بيها، ما يصير، عندنا امر من القيادة العليا ما يصير ندخلك. سيدي شنو سالفتك؟ قاعد تقطع رزقي؟ شنو سالفتك؟ هاي وين لاقيها؟ يلا هسه اذا ما اعبرها منين؟ يلا منين اوكل عائلتي؟ منين؟ راح مدينك. يفوتنا سيدي فوت. يا اخي ما افوتك، لا تلح، ما افوتك، ما اقدر افوتك، يعني شلون غصبا ما عني ما اقدر. سيدي هسه شنو السالفه؟ دفوتنا ترى. هي هاي وينها؟ هي هاي وينها؟ هنا بس خلينا نطبق وهاي نرجع احنا مشي، ما هاي ما يحتاج، ما حد يشوف. هسه خلينا نفوت، يلا هي الصايره. يا اخي ما اقدر افوتك، يعني شو اسوي؟ ما اقدر افوتك، هذا امر من القيادات، لا تخليني تجبرني ارمي عليك. يلا يا سيدي هاي رايحين رايحين، شو نسوي؟ تعال ايسر، تعال ايسر، امشي خلينا نصعد، امشي تعال اصعد. يا الله. ايه نرجع، بس حسبي الله ونعم الوكيل. روح يلا ارجع، يلا روح ارجع. انا اعلمهم، والله انا اعلمهم، لو ما سويت عليهم خطة وافوت شنو هم كيفهم، انا اعلمهم. بس ايش عجبهم وما انتبهوا؟ ايسر انزل انزل، راح اطلق هنا، انزل خلينا نسوي خطة، انزل. اي سيدي نازل نازل. ايسر راح نروح اسوي ساتر، اسوي ساتر، اسوي cover، نروح نبش لهم، نضرب، اضرب اول وحده، السيارة اول وحده وانت الثانية، انت تستلمها دق. ها يا سيدي، ها يا ماك مشكلة. يلا بس صير شجاع. يا سيدي هسه نروح لهم هسه نطيحهم ونفوت ونعبر السلاح. يلا اصعد اصعد اصعد، خلينا نروح، اصعد، انا اعلمهم ذول، انا اعلمهم عبالك يريدون ما يفوتون. تعال خل نروح. ايسر اول ما اطبق انت تنزل تضربهم، تضرب الاولى وانا على كيف اضرب الثانية. ها هي سيدي حاضر. ها هي، يلا راح اطبق، راح اطبق، وقف وقف، خل اطبقها عدل، لا تنزل، انزل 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 ايسر انزل، راح استلمهم دق، استلمهم دق. ايسر دوخر يا معود وخر، خل استلمهم لك. شنو هذا ال lag؟ يلا يلا استلم. ايسر راح افجر الاولى، ايسر راح افجر الاولى، راح احاول افجر الاولى. الله اكبر، شنو تفجرت؟ تفجرت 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 تفجرت. راح احاول افجر الثانية، لا لا خليني اضربها، خليني اضربها بعدين افجرها. روح روح، داوم ايسر، داوم داوم بيها، داوم، لا تضرب على سيدي بالغلط بالغلط، ما ادري ما ادري. يلا ما صار شيء ما صار شيء، يلا اضرب اضرب اضرب. راح احاول افجرها، راح احاول افجرها. تتفجر لو لا، تتفجر لو لا، يا رب يا الله. تفجرت؟ لا ما تفجرت، لا. ايسر داوم بيها، داوم بيها، داوم بيها، داوم بيها. Down down. كفو ايسر، كفو كفو كفو. مات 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 مات. خلينا نصعد، خلينا نصعد، خلينا نبوش، خلينا نروح، خلينا نروح ننزل بالسيارة، خلينا نروح هناك. نحتل المنطقة، هم احنا موصلين الحمولة. يلا يا الله، هاي اوقف، خلينا نطبقها عدل، نطبقها عدل، نطبقها هنا لو خليها هناك هناك. لا بالغلط ضربتها. يلا شنو السالفة ثقيلة، شياحة كبيرة كلش ثقيلة. يلا خلينا نطبقها، خلينا نطبقها. يا الله ايسر كمل. كفو كملنا المهمة زين. شباب اتمنى ان عجبكم الفيديو. يلا مع.